السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة يا رب. النهاردة بأمر الله هقولك على حاجة ممتازة جدا، حاجة حلوة جدا جدا للبنات اللي كمان مش معاهم فلوس وفي نفس الوقت عايزين مفعول قوي جدا. البنات اللي بتبتدي سنها من سن 20 ل45 سنة هتقدر تستخدم الزيت ده. الزيت ده رخيص جدا وجميل وبيجيب مفعول كويس جدا جدا ومن أول كمان استعمال. الزيت ده اللي هو زيت الكافور. ده بيكون شكله هو زيت شفاف كده. بجد الزيت ده وهمي جدا. بيشيل التجاعيد اللي ابتدت تبان والخطوط التعبيرية اللي بدأت تبان في وشك. في كده بنات بتبص تلاقي وشها ايه، ابتدت خدودها كده، زي ما نقول كده، قلت او نزلت خالص، خست. بتلاقي خدودك كده بقت ايه، زي اللي واقعه كده. وشك بقى بهتان. حوالين عينيكي بقى كده في خطوط. بقى حوالين بقك وشك تحس ان هو ايه، دايما كده ناشف، سواء صيف او شتاء. يعني احنا عارفين ان دايما ال الوش بيكون جاف وناشف في الشتاء، انما في الصيف بيكون كويس. ده بيدل على ان انتي عندك نقص جامد جدا جدا في الكولاجين، فلازم تعوضيه، واللي هيعوضهولك هو الزيت اللي قدامك ده. قبل ما اتكلم بقى ايه وارغي كده معاكم ونعرف هنستعمله ازاي ونعرف هو بيعمل ايه بالظبط في بشرتنا، انا مش هعمل معاكم وصفات ولا اي حاجه. هو ده اللي هنستعمله بس، مش هطول الفيديو بامر الله. بس اتمنى من كل حد معايا في الفيديو دلوقتي يحط لي لايك للفيديو ويشترك في القناه لو هو مش مشترك، ويفعل كمان علامه الجرس عشان دايما يوصلكم اشعار مني بكل فيديو انزله. زي ما انتوا عارفين ان احنا بيجي علينا فترات كستات يعني، او حتى رجاله، بس احنا ايه، طبعا احنا اللي بنتاثر اكتر. فبتلاقي دايما ايه عندك، ابتدى كده خدودك تخس كده، وتحس ان انتي بشرتك بقت تعبانه، تحس ان جلدك كده بقى ناشف وباهت. مش نافع معاه اي كريمات تحطيها، اي حاجه. ده بيدل على ان انتي عندك حبيبه قلبي نقص جامد جدا جدا في الكولاجين. والكولاجين ده مش معناه او ملوه، او هو بالذات ملوه سن معين. يعني مش مثلا واحده مثلا فوق ال40 هتقول، او فوق ال50 تبص تلاقي تقول لك لا انا عشان كبرت مثلا، فلا. ده من سن 20 سنه بص تلاقي البشره ابتدى يظهر فيها تجاعيد، فيها خطوط. ده بيدل على ان البشره نفسها ما بقتش تنتج الكولاجين بتاعها، اللي هو الزيوت اللي بترطب نفسها بنفسها بيها. يعني في حتى بشرات تلاقيها دهنيه كده بتفرز زيوت وبتفرز، بتلاقيها بتلمع كده دايما، فانتي مستغربه هي بتعمل لي كده. لا انا مش محتاجه احط مرطبات. في ناس كتيره جدا كده اللي بشرتهم دهنيه خصوصا. فدي بتبص تلاقيها ان هي خلاص بشرتها بقت ضعفانه، عايزه دايما زيوت وعايزه دايما مش عارفه ايه عشان ترطبها وتغذيها بقى وتبتدي تهتمي بيها. بس ده بيكون بعد فوات الاوان. بس احنا النهارده بامر الله هنلحقه، ما عندناش حاجه فاتت ولا حاجه. هترجعي بشرتك كويسه جدا جدا واحسن من الاول، واوعدك من اول استعمال بامر الله هتستعمليها وتلاقي وشك وخدودك اتنفخت كده وبقت، والتجاعيد مش موجوده، وشك مشدود وخدودك حمراء. بجد هتلاقي بشرتك فيها تحسن هايل. جربي على ضمانتي وارجعي قولي لي عمل معاكي ايه بالظبط. الوصفه متجربه 100%. خلاص، او النتيجه يعني بتاعتها مضمونه ان شاء الله 100%. طيب انا هقول لك على استعماله على طول ازاي. احنا كده هتجيبيه من عند العطار او من، وهتبداي ان انتي تاخدي منه كده نقطه. احنا مش هناخد اكتر من نقطة. هو بيكون زيت شفاف كده، فاحنا هنطلع كده وناخد نقطة واحدة بس هتكفي كل المنطقة اللي احنا عايزين ندهنها يعني او نحط فيها. هناخد كده نقطة. هناخد كده بقى ايه نقطة ونبتدي ندهن. هندهن بقى فين؟ هندهن حوالين العين، هندهنه في بشرتنا عموما، في الاماكن اللي فيها تجاعيد بالاخص. هتبتدي تدلكي كده البشرة وهتنامي على طول، يعني هتحطيه قبل النوم وتنامي بيه. تمام. طيب انا بشرتي حساسة يا نجوى، انا مش هينفع احطه وانام بيه، انا مش عارفة ايه. خلاص حبيبة قلبي، هتحطيه من نص ساعة لساعة على بشرتك بالليل قبل النوم برضو، وتغسليه وتنامي. خلاص، يبقى انا هستعمله الاستعمال العادي الطبيعي، هحطه وانام. طيب لا بشرتك حساسه، يبقى هتحطيه قبل النوم كده بساعه ولا حاجه وتغسليه وتنامي. عايزه اقولك هتتفرجي على بشرتك تاني يوم على طول بامر الله هتلاقي بشرتك مشدوده، وهتلاقي خدودك حمراء، هتلاقي كده ايه عينيكي مسحوبه كده لفوق. هتلاقي بجد بشرتك فيها اختلاف كلي وجزئي، يعني اختلاف 360 درجه بجد، عن تجربه ممتاز جدا جدا جدا. طيب عايزه بقى ايه اديكي معلومه كده وملحوظه مهمه لازم تحطيها في بالك قبل ما تستعمليه.
الزيت ده ما ينفعش يعني مثلا انا احطه في الجبهه او في القوره بمعنى اصح، ما تطلعيش بيه لفوق. تمام. ما تخليهوش يلمس الحته اللي فيها انبات الشعر، او اول انبات الشعر كده ما يلمس شعرك عموما، لان الشعر الزيت ده بيبيض الشعر. تمام. انا بلغتكم اهو، اللهم بلغت اللهم فاشهد. الزيت ده ما نحطوش عند منبت الشعر، احنا بنحطه على الجلد بس. خلاص كده. بجد زيت جميل رهيب جدا جدا في نفخ الخدود وشدها وخليها حمراء، وشد التجاعيد مش هتلاقيها، والخطوط رفيعة. وكمان التجاعيد المبكرة والشيخوخة وكل الكلام ده هتلاقيه بأمر الله راح معاكي على طول. بجد استعمليها، وصفة هايلة جدا جدا جدا. طيب هو بيجي من ايه اساسا؟ التجاعيد دي بتجيلنا من ايه خصوصا في سن صغير؟ التجاعيد دي بتيجي عموما يعني للناس اللي مش بتهتم ببشرتها، ما بترطبهاش قبل ما بتنام، ما بتشربش ميه كفايه. كل الكلام ده بيساعد على ان تجاعيد تظهر لك بدري بدري. فاحنا نحاول نشرب ميه كتير، نرطب بشرتنا دايما باستمرار. واستعملي الزيت ده لمده اسبوع، استعمليه يوميا لمده اسبوع، وبامر الله هتشوف بجد زيت هايل جدا جدا. عايزه اقولك ان هو بيساعد كمان في مرونه الجلد، بيخليه مرن كده وطري حتى لو كان ناشف. وصعب جدا ان هو يتشرب اي حاجه بتحطيها عليه، سواء خلطات بتعمليها للتفتيح او حتى كريمات التفتيح. كمان حلو جدا، بيقلل التجاعيد وعلامات الشيخوخه. وكمان ان هو في حاجه مهمه جدا، ان هو بيعالج البكتيريا والفطريات اللي بتكون موجوده في الوش. زائد ان كمان لو عندك تعويره او حبايه كده صغيره كمان حطي عليها، عايزه اقولك حطي عليها. بيخلي لو حتى الحبايه دي ملتهبه ما تقلقيش خالص منها، حطي عليها، لانه بيعالج الحبوب او البثور دي وبيفورها على طول، وبيخليها تنشف بسرعه، بدل ما تفضل بقى ايه تعمل مكانها كده وتحمر وتلتهب ومش عارفه ايه، بتاخد وقت كبير. لا، هو هيفورها بسرعه ويخليها تنتهي على طول، ما تاخدش وقت خالص طويل معاكي، وهيطريلك بشرتك بجد زيت فوق الممتاز. بس زي ما اتفقنا نهتم بقى، عشان خاطر التجاعيد زي ما اتفقنا بتيجي من قله شرب الميه والمرطبات على البشره. كتير مش بنهتم ببشرتنا، لازم نهتم بيها، عشان بعد كده يعني ما تكبري شويه قدام تحس ان لا لسه بشرتك حلوه، ما استهلكتش زي ما بيقولوا ولا حاجه. الزيت ده كويس جدا جدا جدا. بس زي ما قلت لك خلي بالك ما تطلعيش فوق عند الجبهه او عند منبت الشعر. خليكي كده في القوره، حاولي ما تلمسيش الشعر خالص من الاجناب او من عند القوره من فوق. اهم حاجه خلي بالكم من الموضوع ده، عشان ايه ان شاء الله ما يحصلش اي حاجه، لان هو زي ما قلت لك بيبيض الشعر. خلاص. فاحنا نستعمله مره واحده في اليوم قبل النوم زي ما اتفقنا. لو بشرتك حساسه بقى نص ساعه لساعه، واغسليه لمده اسبوع، وهتشوفي النتيجه بامر الله. من اول يوم هتشوفي بشره مشدوده، خدود حمراء، وش جميل ومشدود، عيونك كده مرفوعه لفوق. اي تجاعيد عندك حوالين البق او حوالين العين هتبص تلاقيها بامر الله ملهاش اي اثر ولا اي وجود. خلاص كده. استعمليه واكتبي لي تجربتك في الكومنتات، عشان خاطر تساعدي اي حد ان هو كمان يجربها. اتمنى تكون وصفتي النهارده عجبتكم. اتمنى لو عندك اي سؤال او استفسار اكتبي لي في الكومنتات، وانا تحت امرك، عيوني ليكي حاضر هرد عليكي. كمان ما تنسونيش بقى حبايب قلبي في اللايك واشتركوا في القناه، فعلوا علامه الجرس واعملوها مخصصه للكل، شيروا الوصفه على صفحتك عشان اكتر عدد يستفيد منها. قولي لاصدقائك على القناه بتاعتنا عشان هم كمان يستفيدوا منها، وقناه تكبر بيكوا وليكوا. تحت امرك في اي سؤال زي ما اتفقنا. اشوفكم على خير. سلام.